مليت من اسم عبسي القشطة، الناس كلها قاعدة عم تتمسخر علي. مين يتمسخر عليك يا عبسي القشطة؟ من اليوم ورايح بتنادي لي يا عمر ططو يا اما حنكليس مان. حاضر يا عمر حنكليس مان. نادي لي باسم واحد، اسم واحد. خلص كل خرا. قررت تصير حنكليس بحري يعني ولا ايش؟ يعني بتتمسخر على واحد عنده انجازات اكثر من شعر راسه. خلص ما عاد اتحمل هالوضع، بدكم تحترموني غصب عنكم واسمي حنكليس مان. ما لقيت لك سلطة برجر على سنك، جبت لك سلطة تحميلي. حطه كبير كبير بحقك. واي حدا بده ينادي لي بعبسي القشطة بدي اخر عليه، فاهمين؟ طيب ليش العصبية يا حنكليس مان؟ ولك اسمي عبسي القشطة، قصدي حنكليس مان. ولك خلص كل خرا. والله ما حكيت شي، ومن اليوم ورايح قررت اصير شرير. شرير؟ شرير. حجي معلم ولك الو. اسمع يا ابني، ولك بتفكوني احسن ما انكم ما تخلوني استخدم حركات النينجا ولا الخرا. طب اصبر، والله جدي يتيم وابوي ايجار وبيتنا ميت واخوي صار له يومين معه امساك ما بيعرف يشخ. ولك قلت لك كل خرا، خرا عليك وعلى اخوك، نحن جايين عشان راتبنا. إيه لا تضربوا بهي الطريقة، ما بتحمل. ولك يا زلمة تعال جرب. ما بتحمل اشوف حدا بينضرب قدامي، انا حساس لهيك مشاهد والله ما بتحمل. شو نسيت هذا الخرا ما بده يعطينا راتبنا؟ يا بني ادم قول له ايش متطلباتك قبل ما تضربه. اسف. ايش متطلباتك ولك؟ يا حمار متطلباتك انت مو هو، خلص انسى. محتاجين زيادة مع الراتب كمان. قلت لي بدك زيادة كمان، ايش رايك تيجي تلحس؟ اليوم يا محمود رح اعلمك تسوق سيارة تحت المي، بس اسمعوا لك خرا، اذا بتضرب حادث مالي مستعد ادفع قرش واحد. طنك. ولك بدي اطالع شعره من طابوق. ما عليك، هي اخطاء بتصير مع اغلب المبتدئين، مع الوقت بتتحسن. يعني في امل اتحسن؟ لا. هي اخذتك مكان فاضي مثل مخك، يعني لو كان حمار لابس بنطلون مستحيل يقدر يعمل حادث هون. وافضل شيء اننا بعيدين عن المطعم، فاول شيء ان عن ابوك في تحسن مو هيك؟ والله ظلمت الحمار للصراحة. قرب خطوة لقدام بس بهدوء. هي اخذتك جنب بيتك عشان لو عملت حادث انت اللي تتضرر مو انا. المهم اول شيء رجع الطاولة مكانها. انا شايف في تحسن مو هيك؟ اي والله اخيرا الحمد لله. ولا خرا عليك ولا انا شايف في تحسن مو هيك؟ بتمنى يكون الكل فهم. حدا عنده اي اسئلة؟ هو انا لو طلعت سطح القمر وشخيت هل راح اكون اول شخص شخ على سطح القمر؟ سؤال ريحته خرا مثل صاحبه. حدا عنده اسئلة في اللي عم بحكي فيه؟ لا ابو ظبي ما عنده اولاد. اسئلة تانية؟ انا برايي اطلع لبرا، انت ما عاد استحيت على وشك. يلا كله يمشي على اللحن. ممتاز، يلا المزمار، يلا يلا شغل لي هالطبول. انا خلاص فقدت الامل منكم. ما هو ما كان صار هيك لولا هي المنغولية. يا ابن الكلب. خليت عبرة لمن يعتبر عشان تحرم تمد ايدها على اسيادة. مين اللي يقدر يرفع ملعقة اهل سلوكي؟ هذا الخرا. كذاب، ما عندك دليل. طنك. يا بدك يعني اصدق انه هذا المنغولي ابو راس مربع هو اللي قدر يرفع ملعقة اهل سلوكي؟ ما بصدق. إيه لا تصدق لا. طيب محتاج دليل يعني عشان اشوف خلص كل خرا عطيه اللي بده. عمتي فتحية ايش عملت الاكل اليوم؟ محمود بتعرف اللي بمد ايده على شو بدك تعمل يعني؟ مثلا بخر عليك وعلى صاحبك. راح تاخذ اختبار، اذا نجحت فيه راح تصير ملك اهل سلوكي. احسن ما عمل ويا على يعني نحن ما بناكل شاورما اصلا، نحن من عند الله.